النهارده الجمعة اهو 13/3/2020. لسه المطرة شغالة من امبارح بالليل، ما وقفتش. تقف شوية يعني ما بتقفش الا ب5 دقايق 10 دقايق. في هوا جامد دلوقتي. استنى اصور لكم من فوق. النهارده هو التاريخ اهو جمعة 13 مارس. أجبت بلا تردد؟ لا. ولم لا؟ تعتقد أنها شيء همجي؟ تعال نطلع نتفرج من فوق. بس المية نازلة من فوق. بصوا نازلة ازاي. الجو اهو يعني العاشر مقلوب. المية عادي من فوق اهو. بس العربية داخلة عاملة ازاي. في هوا النهارده بقى، يعني النهارده غير امبارح. النهارده في هوا. المطرة اهي بطلت شوية. الجو اهو من فوق. دلوقتي الساعة 11 يعني. في هوا جامد أوي النهارده مع النطرة برضه. يعني هوا ونطرة. بص الهوا سيحة مية. الواحد حرفيا مش عارف يخرج يجيب حاجة والله. يعني بص الجزء اللي أنا عندي ورا دوت ملا مية خالص. إننا الناس اللي جنبنا دول تحس ليه بقت بسين خلاص. والناحية التانية برضه أنا هنا عندي مساوي حتة هي معبية بس بتنشف بسرعة. مش المية ما بتدوقش جوه يعني بتفضل معاك. هو جامد أوي. موبايلي يطير مني. الهوا جامد أوي النهاردة. الواحد بفكر اخرج بالعربية دلوقتي. الواحد يروح يشتري شوية حاجات. هوا هوا هوا. الجزء اللي انا عندي من ورا هنا الدنيا خربانة برضه. لسه عايزة تتظبط. الهوا عمال يزيح المية. بس السوق لسه هو مبلول اهو. بطلت نطرة دلوقتي. انا عندي باركن ورا الشجر دوت ما ينفعش تمشي فيه. مليان مية. ممكن ننزل نصور من تحت الباركن.
نازله ازاي؟ ليه لسه النطره واقفه دلوقتي؟ نازل سوا من تحت اهو. وسط يا ستار اهو بركن اهو تحت. الواحد بيفكر كان يروح الشغل النهارده، مش عارف اروح ولا لا. في الشجره اللي جنب الناس اللي جنبنا دي وقعت. يعني في شجره وقعت اهي، مش عارف شايفينها ولا لا. مش عارف وقعت على العربيه بقى ولا ايه. انا هفتح دلوقتي خالص. الشجره ورا اهي. شكلها شجرتين كمان. احنا عندنا الشجر هنا بقى من زمان يعني مغوطين له احنا، بس ربنا يستر. يعني الميه والهواء والجو ده ما مفيش حاجه اسمها مستحيل يعني. اليوفط اللي هي الحديد اللي على الطرق بتتشال عادي جدا. في شجر كتير بيتشال، النخل بيتقلع من جذوره كده من كتر الهواء. يعني مع بعض كده ان شاء الله لو في حاجه تانية نصورها. شجعونا بلايك بقى يا جماعه على الفيديو كده عشان نصور لكم حاجه تانية وننزلها يعني ده يشجعنا ان شاء الله كده ننزل لكم اي حاجه تانية انتوا عايزينها. كمان عشان القناه برضو تخصص الارانب حيوانات وكده، هنزل لكم انا فيديو برضو عن ازاي تستخدم التوم عشان الدوله بتقول لك يعني التوم بيقوي جهاز المناعه. ما هو فعلا بيقوي جهاز المناعه عشان كورونا وكده. بس ما قالوش استخدم التوم ازاي، انا هقول لكم استخدموه ازاي. نزل لكم انا فيديو تاني يعني البني ادمين والحيوانات الاليفه وكل حاجه. يلا واشتركوا برضه في القناه يعني فضلا وليس امرا يعني. شكرا يا جماعه على المشاهده.